اتاي اولا شي حاجة بحال هكا، وكان كيتعطى ل chef de chambre باش يفرقوا على اللي معاهم وتنوض الروينة. حيت داك الماء كان كيجيب زايد، فراه كان مرة كيدوش به حنفوزه ونهار كيدوش به مجينين. donc كانوا متفقين على هذا ال plan وغادي يبقاو بحال هكا، نهار ندوش به انا ونهار تدوش به انت، حتى لواحد النهار فين غادي تكون النوبة ديال مجينينه في التدواش، غادي يسالي l'entraînement، غادي يدخل باش يهز الماء وما غاديش يلقى، وفاش غادي يسول غادي يقولوا له بلا راه حنفوزه اللي داه. دابا الليل وصل والمحبسيه كل واحد دخل ال chambre ديالو، وحيت كانوا les chambres حدا بعضياتهم فراه غادي ينوض مجينينه يبقى يغوت لحنفوزه في ذاك الليل. حنفوزه فاش غادي يسمع مجينينه كيعيط ليه غادي يقول له مالك المجنون مصدعنا في هذا الليل. غادي يرد عليه مجينينه وغادي يقول له كيفاش اصاحبي حنايا راه مرصيين، نهار دوش انت ونهار ندوش انا، وانت قبيلة ديتي لي الماء، واش دختي ولا مالك؟ وحنفوزه غادي يجاوبو بكل برودة وغادي يقول له مجنون بغيتي الماء سير جيبو من عنده، ما تفرعليش راسي انا في هذا الليل. الغد ليه معنا ناضو بقاو هضره مني منك، غادي ينوضوها كروشياج، وهنا غيدخل ال garde باش داك الماء في داك النهار غادي ياخذو مجينينه وماشي حنفوزه، وهكا غادي يبردوا الطرح. من بعد غير شي ايامات قلال.